La Slovénie هذيك la dernière fois فرحت و la dernière fois حسيت ب la victoire تاع الصح في par équipe، وين دخلنا في Coupe du monde des clubs وكلاسينا مع GSP، كلاسينا troisième. هذيك dernière fois فرحت vraiment تما في la Slovénie، وين c'était la cinquième combat ديالي، نربح تطلع l'équipe troisième، نخسر و contre la Slovénie في la Slovénie. Donc انا ربحت، قلت لهم خلوني le dernier نربح، انا نربحكم ماشي problème، نجيب لكم صحابي داروا des combats شابين، وانا يا كلاسيت plutôt ربحت ودينا la troisième place. Pour moi c'est une grosse défaite parce que راح le titre من يدي تاع les Jeux africains في برازافيل في la finale contre الكاميروني، وين كنت رابح رابح رابح، les dernières secondes راحت لي، وين كلاسي plutôt درنا 10 10 و les arbitres عطاو ليه ال combat par décision. Pour moi c'est la grosse défaite parce que كنت قادر نكلاسي انا le champion في les Jeux africains premier، راحت لي من يدي. Dernier voyage دبي. Premier League، وين رحت درت تما هذيك la Premier League، c'était très bien. La veille تاع قبل ما نروح لدبي كان واحد الخدمة هكذا خفيفة في الدار، بابا قال لي ديرها قبل ما تروح. C'était la veille، غدوه من داك عندي ال vol. Vraiment تنرفيت بزاف، mais c'était بابا الله غالب ما كاش كيفاه نرجعو، donc زعفت تما، mais normal هاي فرات. Dernière fois ضحكت، كل يوم نضحك مع اختي وخويا خياتي صغار كل يوم في الليل، parce que على كل يوم في الليل نشوفوا الجمعية كيف كيف. كي كنت رايح العمرة، كي كنت رايح العمرة parce que رحت معاهم كاع، بقى غير بابا بكيت غير كيما هادي. Déchirure في les côtes، les ما بين les côtes عندي déchirure. وقتاش؟ قبل la Slovénie، juste قبل la Slovénie في l'entraînement مع GSP، un geste اللي ما كنتش نستنى كاع راني نتبليسا فيه، تبليسيت و c'est درت ura bon اللي يعرف ura mawashi scorpion، scorpion c'est la technique ma préférée ديالي وتبليسيت فيها، mais دوك الحمد لله راح. يعني كنت فيه صباح ما عيطش البارح، c'était sûr مع بابا ولا مع يما. 2010 2011 la première ولا dernière bagarre درناو البابا. لازم لازم. La dernière fois طلع على علام في la Slovénie مع ال GSP، وين طلع العلام، طلعت العلام تاع الجزائر، بلاصينا troisième، طلعنا العلام في وين درنا l'exploit des garçons، وين طلعوا العلام و les filles طلعوا العلام وين ما دخلوش مع اسرائيل، ودارت ضجه كبيرة هذه، ريفوزاو يدخلوا مع اسرائيل.